وادي امامنا استلام محمد ابو تريكه امير القلوب، وادي امامنا هنا وليد سليمان يلعبها حلوة اول متعب، هل يكون اول هدف في اللقاء؟ سلام يا متعب، يا سلام يا متعب، اول هدف في اللقاء عن طريق امامنا قناص الكرات اللي امامنا هنا، التوقع والتمركز والاحساس العالي. عماد متعب لا يخطئ ابدا في مثل هذه الكرات، يحتاج لاستعادة قدراته. اليوم حسام البدري يضع في التشكيل الاساسي قناعته بامكانيات وقدرات هذا النجم الكبير عماد متعب الذي صعد في عام 2004 في لقاء اسمنت السويس لنجوميه وشهرة وهداف النادي الاهلي. عماد متعب امامنا حلوة حلوة حلوة، وادي امامنا التغطية من كيماواكي، لكن شوف ابو تريكه البينيات اللي في العمق، وليد سليمان يعملها حلوة قوي الى اللاعب المنطلق عماد متعب، كان مأخر نفسه ويعني مفضي نفسه حلوة قوي عشان يتقدم الاهلي بعد مرور 11 دقيقة عن طريق المتعب عماد متعب في هدف اول من خلال هداف ونجم كبير امامنا عماد متعب. انها مباراة مهمة، مباراة افتتاحيه، 3 نقاط تعدل الانطلاقة في محاولة الوصول والتأهل للمباراة النهائية وكأس العالم للأندية. مش معقول بقى، مش معقول، مش معقول. ادي امامنا هنا بقى كرة عرضية، وادي امامنا اللاعب علي سماتا في هذه اللقطة يرتقي اعلى من الجميع من كرة عرضية ومن هفوة دفاعية وايضا من عدم تقدير من شريف اكرامي في اللقطة الماضية. يرتقي سماتا عشان ياتي بالتعادل في الدقيقة 85 في ظل يعني اداء من جانب هذا الفريق. شوف امامنا هنا الكورة، كاساسولا كاساسولا كسلوا شوية هنا في الضغط امامنا محمد ناجي جدو، وادي الكره العرضية وفيها دفعه، فيها دفعه، فيها سنده كده في ظهر محمد نجيب، لكن حكم اللقاء ديزيري في اللقطة الماضية لم يرى الدفعة بعد ما طرد كيماواكي. ادي امامنا شوف الدفعة دي، شوف الدفعة دي، شوف حضر لنفسه ازاي وطلع فوق. وادي امامنا شريف اكرامي بقى هنا يعني برضه نلومه في هذه اللقطة في هذه الكره، رغم ان هو احد الحراس اللي بيجيدوا في مثل هذه الكرات بقى يجد صعوبة ويجد يعني خطأ كبير جدا في اللقطة الماضية، وإن كان التحضير من جانب اللاعب سماتا في اللقطة اللي سجل من خلالها. شفنا الدفعة في ظهر المدافع اللي حضر بيها، ولكن خرج الأهلي من مرحلة المجموعات. ادي هنا الاستلام، لمسة حلوة سيد معوض، هل يأتي الهدف؟ وادي استلام وجده جول، ومحمد ناجي جده جول، جده جدو امامنا في هذه اللقطة في هجمة حلوة حلوة، كره اتعملت جميلة، كره اتعملت حلوة امامنا عبد الله السعيد، عبد الله السعيد يا سلام على الكورة وعلى الهدف. وادي امامنا السعادة والفرحه بهذا الهدف امامنا اللي بياتي في وقت ايه؟ وقت غالي جدا. ادي امامنا هنا اتعملت حلوة جدا من سيد معوض، وكان موجود جدو وكان موجود عبد الله السعيد، وادي امامنا السعادة الكبيرة وياتي الهدف من جانب امامنا اهو اللاعب جدو في هذه اللقطة. شوف الاعادة، شوف الاعادة، ادي امامنا عبد الله السعيد لمسه حلوة قوي يعملها امامنا، وجدو اخر نفسه جميلة ويلعبها ببطن قدمه لياتي هدف الانتصار للاهلي في الدقيقة الثانية عن طريق محمد ناجي جدو اللي فكرنا باهدافه في افريقيا، ال5 اهداف في افريقيا 2010 في نيجيريا وموزمبيق والكاميرون والجزائر وغانا، دايما على موعد مع الاهداف التاريخية. هنا امامنا يسجل، لكن عبد الله السعيد حلو قوي، عبد الله السعيد الى سيد معوض، سيد معوض الى جده، وجده لا يتوانى ابدا في وضعها عشان تكون كرة الهدف، كرة ال3 نقاط، كرة الانتصار. سعادة سعد الدين سمير وسعادة متعب وفرح.